حياكم الله شباب، وياكم مصطفى من قناة الاصفر جيم. فيديو اليوم هي مجموعة لقطات من بثوث مباشرة دا اسويها. عندنا نسوي بث مباشر يومي على القناة تقريبا من الساعة 8 بالليل وبعد دا اسوي بث مباشر. فهاي مجموعة من اللقطات اختارت لكم اياها من البثوث المباشرة، اتمنى تستمتعون بيها. والصراحة اللعبة رغم بيها مشاكل واكو شوية glitchات بيها، بس مستمتعين باللعبة. و Battlefield مثل ما معروفة بيها تفاصيل كلش حلوة، مثل هاي اللي هسه الفيديو اللي تشوفوه قدامكم. شوف التفاصيل مهتمين بيها، شلون انه الباب تنفتح وشلون هاي عود انه هي مزنجرة وغيرها شلون ينزل. فصراحة يهتمون بهيج تفاصيل رغم انه المشاكل موجودة، بس ان شاء الله بالتحديثات الجاية راح تتصلح. فاتمنى تستمتعون بالفيديو، بس لا تنسون تشتركون بالقناة حتى تشوفون البثوث يومية وتنشرون الفيديو لاصدقائكم. يلا تعالوا. اقعد. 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 اقعد تعالي، اذبحه انا على والدي، اذبحه. فجرت؟ اي تمام. بعد لا تجي. قعد. قعد. لا هنا ايش تسوي؟ دبابة. هاي هاي عافية. قاعد. وين رايح؟ وين رايح؟ يلا روح، بس مو تحطنا بنصهم و C4 وتلاص الامور. والله يعني بشكلي يدمج قد بالبيت كان ما يدمج ما يقتل، هسه قد يقتل. اي صح، اي اتذكر. مو كلش. شنو هاي الفكرة هسه ال L1 وال R1، مرة يطلع القائمة مال الاستدعاء ومرة يطلع قائمة مال حيدر. هذا خلل. اي خلل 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 صحيح. اكو هنا. لا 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 اي تمام. راح. ايه ما ياخذ damage هواي صحيح. انت مدرع على حكايتك. ليش ليش؟ راحت الدبابة الله وياها. اي وراها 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 وراها، هي متدمجة. اي حوامة. راحت راحت، فلشتها فلشتها. اي حلو هنا السموك، شفته؟ الحارقة بعدني ما واصلها، بعدني ما واصلها. هو راح اشيله. لا لا شلته شلته راح. راح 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 راح. هذا واحد. لا. الحق الطيارة. اوه جبتها الطيارة. عاشت ايدك. تعال تعال تعال. اوبا. لا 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 لا. ها شنو؟ صغير يموت؟ اقعد اقعد. اقعد. يلا بعد اكو واحد، بعد اكو واحد، بعد اكو واحد، بس المشكلة الصحة مالتي رايحة. ليش تصفن؟ ايه راح. قاعد هذا زين، اكو واحد فوق بعد. اكو واحد هنا المفروض فوق. انا اقعد. راح. اي يعني انا اقول لك يراد شو اسمه القاذفه بطيئه مسوينها، ف هم بال شو اسمه ايه يعني وياك. لا ما جبتك بالسكينه. ايه يعني بالبكت اذا يصعد وياك واحد مضبوط لا يعني صعب بعد ما تقدر. ايه مدكني مدكني. اكو بعد هنا. اقعد اقعد. بعد اكو هنا بعد. اي هذا هنا واحد. لا شلون هاي، شلون ضربته قبل ما يضربني؟ هكرك هذا رو هذا بالشخصية ماله يعطل كل انظمة العدة. خليه يعطل براحته، انا عندي هذا الرينجر. اوبا مع الهليكوبتر. الله. أوب. لا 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 راحوا.